ان الانسان خاصو يدوي، يقول لك انا ما عنديش ثقة في راسي. ايوا شنو ما عندكش الثقة في راسك؟ كتبقى جالس، خاصك دير واحد l'analyse لراسك. T'exposa لهذيك المادة اللي كتكون ليك واحد le stress، يعني كتخاف من les entretiens، دوز les entretiens. Donc هذاك واحد بالنسبة ليا زادني الثقة في النفس، وكان واحد النجاح غير ذاك le pas الاول. واحد الحاجة زوينة اللي خص تكون عندنا في المجتمع واللي هي في التواصل، le feedback، بالعربية كتسمى التغذية الرجعيه. بلا ميعاد، مرحبا سي امين الكوت. مرحبا سي طارق. اهلا وسهلا ومرحبا. الله يبارك فيك، شكرا. كنا نقول لهم، غنعاودوا لهم كيفاش جات القصة ديال بلا ميعاد. ذكرني كيفاش جات القصة بلا ميعاد. بلا ميعاد، هاد القصة جات هو النهار اللي كنت بديت la page انستغرام ديالي. كنتي جيتي عندي دير لي واحد الزياره، واحد التدفيعه. في المكتب. في المكتب، باش جيتي تشجعني. باش نحضر معاك وصافي، ما كانش. Visite شويه، قررنا باش ندير واحد l'interview انا وياك بلا ميعاد، ودرنا ذاك l'interview الاول اللي كانت فيه accident، اللي بزاف ديال الناس عجباتهم، ولات ما عرفت، ولات بزاف ديال صحابي تيقولوا لي فينا l'accident، فينا ال gladiateur. ما قلتي gladiateur، قلتي accident، زوينه. وحنا ناخذ الفكرة وكملنا، وحنا اليوم ولات بلا ميعاد داخله عندنا في programme ديالنا. البرنامج الاسبوعي ديالنا عاد بلا ميعاد عبارة على بودكاست. على بودكاست. اللي مغربي كنكونوا فيه انا وياك ولا كنعرضوا فيه على ناس. يكونوا معنا ضيوف ولا تنكونوا انا وياك، mais هو بودكاست 100% مغربي، بلا ميعاد، بلا زواق. بلا زواق، بلا سبعكيك، بلا. البادي بالبادي والبادي افضل. زوين هادشي عندك. لا بديتي انت ولا بديتي انا، والبادي افضل. اللي بدا مرحبا. ودابا رحنا مبلانيفين 2 mois ياك ديال بلا ميعاد. 2 mois بداية ان شاء الله. لا، يعني la visibilité، ال programme ديال هاد الشهرين الجاية حتى la fin d'année يمكن déjà عندنا. هاد الشهرين عندنا شهرين déjà، عندنا خطة عمل في هاد الشهرين باينة، وان شاء الله في شهر يناير 2024 لحين الله ان شاء الله الرحمن الرحيم عندنا برنامج واحد اخر، غيكون استوديو واحد اخر في مكان اخر ان شاء الله. حنا غاديين كنخدموا على هاد الشيء. ما كاينش حاجة سهلة اصدقائي صديقاتي، ما كاينش حاجة سهلة في هاد الدنيا. واخا تبدا شي حاجة بسيطه، غير بدا، غير نجاحات مستمره. بغيت نسولك السي امين، دابا قلتي لي بلا ميعاد، كيفاش كتكون عندك الثقة في النفس انك تبدا شي حاجه؟ اسمح لي، انا راه ضارين حلاقمي هاد الايامات، راه بحال ضربني البرد. هو هذا الموضوع ديال الثقة في النفس بانك تبدا شي حاجه، هو انا منين بديت بلا ميعاد، منين بديت اول مرة بدينا انا وياك في هذا الكرسي هذا وجينا سجلنا الحلقة الاولى ولا الحلقة الثانية هذيك، donc هذاك واحد بالنسبة ليا زادني الثقة في النفس، وكان واحد النجاح غير ذاك le pas الاول. انك نقزتي ديك التنقيزه الاولى ودخلتي. و le pas اللي قبل منه بديت في انستغرام، حتى هو كان نجاح. ما شاء الله. زادني في الثقه. ولكن الا سمحتي لي، وانت تتفهم هادشي احسن مني، يمكن لي نعطي واحد التعريف ديال الثقة في النفس كيف ما تنشوفها بالمنظور ديالي انا. انت علميا بغيتك انت تدخل، انا ما نقدش ندوي في المسائل العلميه. ما كاين حتى مشكل. ولكن غنعطيك المنظور ديالي انا. ديال الثقة في النفس. ديال الثقة في النفس. انا اش نقول؟ بان ما كاينش شي واحد تطلع فيه الروح ما عندوش الثقة في النفس. الثقة في النفس كاينه، غير هي تتختلف. كاين شي حوايج عندنا فيهم الثقة في النفس، وكاين شي حوايج ما عندناش فيهم الثقة في النفس. جميل جدا. Donc ان الانسان اللي خاصو يدوي، يقول لك انا ما عنديش الثقة في راسي. ايوا شنو ما عندكش الثقة في راسك؟ كتبقى جالس، خاصك دير واحد l'analyse لراسك، دير واحد تخدم على راسك وتعرف المسائل اللي ما عندكش فيهم الثقة في النفس. كيفاش غيخدم على راسو؟ يعرف واش ما عندوش، كيفاش ما عندوش الثقة في النفس، واش ما عندوش الثقة في النفس باش يكونتاكتا الناس، ما عندوش الثقة في النفس باش يهضر en face واحد الجمهور، ما عندوش الثقة في التحدث امام الملأ. التحدث امام الملأ، ما عندوش الثقة في النفس باش يبدا un projet، ما عندوش الثقة في النفس باش يهز التليفون ويعيط على les offres d'emploi اللي كاينين في ال journal. خصو يحدد فين ما عندوش الثقة في النفس. ها هو حدد، ها هو عرف ان ما عندوش الثقة في النفس في les entretiens d'embauche، لقاءات العمل. لقاءات العمل. Donc الثقة في النفس سي طارق، ملي نحدد المشكل فين عندي الثقة في النفس، راه تطعم وتتوكلها باش تولي عندك. انا غنقول لك، قول لي كيفاش. انا واحد السيد ما عنديش الثقة في النفس، ملي كندير لقاءات العمل كنعرق وما كنقدرش نخرج داك الشيء اللي وانا عندي. نقد نفسر لك بانك انت ما عندكش، عندك الثقة في النفس، غير عندك الخوف. خصك تحيد الخوف ديالك. كيفاش غنحيد الخوف؟ وتخدم على الخوف ديالك. كيفاش غنحيد الخوف السي امين؟ وشوف، الا ما قديتيش تحيد اما غتمشي بوحدك. معايا au bout، غتمشي معايا زعما تفسر لي شنو خصو يدار، ولا ما متفقش معاك. لا، وانا ما غاديش نقول لك كيفاش غادي تحيد الخوف ديالك. راه خصك تخدم بانك تبقى تحدى، طلع la barre ديالك. l'entretien الاول ما جابش الله، l'entretien الثاني ما جابش الله، mais خصك تحدى راسك، تستافد من لا، راه كيجيني الاسهال ملي قدام، كيجيني الاسهال من الكرش ديالي كتحرك عليا ملي كنكون في l'entretien. انت راه ما عندكش الثقة في النفس كاع. تماما. تماما. كتخرج. تخرج. شنو ندير؟ donc الا انا في نظري، الا ما قديتيش بانك تحدد فين عندك المشكل في الثقة في النفس وتخدم. انا قلت لك انا عندي، راه حددت صاحبي، عطيني دابا الاجابه. راه قلت لك راه عندي مشكل في l'entretien، راه مثال هذاك صحابو بصح عندي. عندك مشكل في l'entretien. عندي مشكل في l'entretien. رجع قلب على coach يخدم معاك l'entretien. قلب على coach نخدم معاه. باش غنعرف هذا ال coach مزيان ولا ما مزيانش؟ باش تعرف coach مزيان ولا ما مزيانش. انت قديم في هذا الشيء دابا، انت قديم، قديم، عارف les coachs، عارف، عندك تجربه حياة بعدا، عندك تجربه bien حياه. sûr، انا ال coach اللي تنقلب عليه هو ملي تنبغي ناخذ coach، تنشوف ال coach، تنشوف les diplômes ديالو، تنشوف la chaîne YouTube ديالو، تنشوف شحال ديال الناس تابعينو، واش حقيقيين ولا ماشي حقيقيين، تنمشي la page Instagram ديالو، وتنشوف الحضور ديالو في المؤتمرات وفي المعارض، وتنشوف حتى الناس اللي داخلين عنده ال compte ديالو، la qualité ديالهم و la qualité ديال les commentaires، باش نعرف coach مزيان ولا ماشي مزيان. كدير الثقة في السوق، هو اللي كيحدد لك واش داك السيد عنده ولا ما عندوش. راه السوق ديما تيعطيك القيمة ديالك. السوق كيعطيك القيمة ديالك، OK. تيعطيك القيمة ديالك. دابا السوق دابا معنا واحد الشاب، يلاه يلاه. oui. استنى استنى. نعم. معنا واحد الشاب كيتفرج فينا ولا شابه في عمره 21 عام، وديما ملي كيمشي les entretiens مسكين كيمشي كلشي، كيمشي محبط، كيمشي خايف، كيمشي مغلوب من الاول. شنو تقول ليه انت؟ لا، ما خصوش يمشي يغلب، يكون مغلوب. مغلوب من الاول. غادي l'entretien خصو يمشي بواحد الشجاعة ونمشي بواحد الثقة في النفس ونمشي مركز على المسائل اللي تن maîtriser. انا ما نحاولش نزيد من راسي. داكشي اللي عندي في ال CV ديالي ندوي عليه ونكون maîtrisé وحافظه. الا حاولت نزيد من راسي على ال CV ديالي، على l'expérience ديالي، راه غيوقع لي مشكل وغتجيني صريصره وغتجيني اسهال. اسهال. الاسهال. ويولي عندي كلشي confiture. زوين هذا، عندك كلشي confiture. انا بعدا ما عندي لحد الساعة بعدا، الحمد لله، ما عنديش مشكل في l'entretien، زعما l'entretien d'embauche دوزت بزاف. اللي كيقول السي امين، وانا غنعاود بواحد الطريقة اخرى، الناس les psychanalystes اللي كيديروا ال behavior ديال ال comportement، ال behavior هو ال comportement، كيقول لك l'exposition، كت exposa لهذيك المادة اللي كتكون ليك واحد le stress، يعني كتخاف من les entretiens، دوز les entretiens، الاول ماشي هو الثاني، ماشي هو العاشر، ماشي هو 20. بحال شي واحد كيخدم بواحد الكاميرا كانون ولا سامسونج ولا كذا، اليوم الاول ملي شد الكاميرا ماشي هو اليوم العاشر ولا ال20 ولا 30 فين شد الكاميرا. تعلم وتقن داك الشيء اللي كيديروا. يعني ما تخافش بقدر ما انك تقول غنتلاح، غنتوكل على الله، غنستعد، غنقول بسم الله وتوكلت على الله وغنمشي في ذاك العمل. كنخاف من l'ascenseur، غنركب في l'ascenseur مع السي امين، غيعاونني باش يوصلني لل deuxième étage. كل مرة نركب مع واحد حتى كنولف كلشي، واحد النهار كنجي نركب راسي. هذيك l'exposition، هذيك انك تحط راسك في la situation هو اللي غيخليك تزيد القدام. هذاك الاحتكاك في المنطقة اللي عندك فيها مشكل ولا في التصرف اللي عندك فيها مشكل، داك الحاسة اللي تتخليك بانك تتخاف وتتفقد الثقة غادي تكون عندك، غتطعمها، غتعطيها ال courage، غتعطيها القوه. تعطيها الشجاعة والقوه. الشجاعة والقوه. مع الممارسه. الممارسة اهم كلمة نقدروا نقول لكم شباب شابات هو الممارسه. مارس ذاك الفعل اللي كتخاف منه، حيت غتمارسوا المرة الاولى، المرة الثانيه، المرة الثالثه، غتعرف انه ماشي شي حاجة قاتله او مميته، شي حاجة عاديه. غنزيدك واحد النقطة واحدة اخرى، الممارسة والتركيز. بمعنى؟ بمعنى انك ماشي تكون غير تتمارس تولي غير تت pratiquer، غير تتقلد. خصك تكون تتمارس وتركز وتدير ديما. نرجعوا les entretiens، دوزتي l'entretien الاول، خصك دير واحد. تقييم. واحد التقييم l'entretien الاول وتقارنوا مع التقييم ديال l'entretien الثاني و l'entretien الثالث، غيجيب الله التيسير. des KPI، كتعرف راسك واش غادي في la progression، واش كتزيد واش ما les كتزيدش. indicateurs de performance. key performance indicator، يعني كتعرف راسك فين غادي، واش هذاك l'entretien نجحتي فيه ب 50%. وحبذا لو ان واحد النصيحة كنتقاسمها ملي كنكون في المحاضرات وكنكون في الجامعات ولا ملي كنكون كنقري وكنقولها للشباب والشابات اللي كنقول لهم: حبذا انك لما نجحتيش في واحد l'entretien، دوز واحد l'entretien مع سي امين. كمثال، دوز واحد l'entretien، سي امين عيط لي في التليفون قال لي جي دوز l'entretien، سي امين من بعد ما قبلنيش. كنقول ليه: امتى غتجاوبوا على هذه القضيه؟ يقول لي: غنجاوبوا عليها واحد 2 semaines. غنقول ليه: كيفاش غنعرف راسي واش نجحت ولا لا؟ غيقول لي: لا ما عيطناش ليك راك ما نجحتيش. انا من بعد ديك 2 semaines اشنو غندير؟ غنهز التليفون، غنعيط للسي امين، نقول ليه: السلام عليكم سي امين، الله يخليك راني ندوز l'entretien وعرفت راسي ما تقبلش، الله يخليك بغيت منك لا كان ممكن في عجالة تقول لي التقييم ديالك لهذا اللقاء بيني وبينك كيفاش كان، علاش ما قبلتونيش، اشنو كان خاصني وكل شيء. هذا غيعطيك واحد le feedback. هذه واحد الحاجة زوينة اللي خص تكون عندنا في المجتمع واللي هي في التواصل، le feedback بالعربية كتسمى التغذية الرجعيه، يعني كيرجع ليك، كيوكلك من عندك داك الشيء اللي عندك. le feed من food، back كيرجع لك، يرجع لي feedback، يرجع لك ان اشنو داك الشيء اللي قلتي وكل شيء، اشنو كنتي فيه خطا، الحوايج علاش ما قبلكش. parfois يمكن les prétentions salariales، طلبتي واحد الثمن اللي غلى من داك الشيء اللي مستعد يخلص. parfois كاين باك صاحبي، هذه من راه كاين الباك، سمعوني مزيان يا شباب، كاين الباك وكاين باباك وكاين صاحب باباك، يعني كاين network. كاين كي جات كدي الباك، يعني الدبلوم ديالك، وباباك شنو هي العائلة ديالك، وكاين صاحب باباك. Parfois كيكون صاحب ماماك. المهم كيكونوا صحاب، network. وهذا الشيء ما كاينش غير في المغرب، راه كاين في العالم كامل. عندك صحاب وعاهنا الناس غيبقاو يلوموا هذه القضية دي، يقول لك راه المغرب فيه الناس، فيه المعارف، فيه العائلات، فيه كلشي. في العالم كامل كاين الباك وباباك وصاحب باباك. شوف، هذا الشيء كاين في العالم كله، ولكن الا كنتي قادر وعندك ما يتقال غادي تخدم. عندك غادي ما تخدم. يفيد. وعندك ما يفيد غادي تخدم، غادي تخدم. علاش غتخدم؟ علاش غتخدم؟ حنا الموضوع ديالنا كان الثقة ومن بعد دوزنا للخدمه. علاش غتخدم؟ لان ال marché ما يمكنش يكون واقف غير على صاحب باباك، غير على المعارف. راه ولا بدا خص الناس اللي كيخدموا، راه ولا بدا خص الناس متميزين. لا، ولكن انت صاحب باباك راه يمكن تكون ماشي فاشل، تقدر تكون انت عندك تجربه وعندك اجي اجي، انا غنحصلك مزيان. نعم. يلا حصلني. انا هنا باش نحصلك، انا نعصرك هنا. يلا سير اسيدي، توكل على الله. انا ما عندي لا باباك لا صاحب باباك، ما عندي لا العائلة لا ال network. غادي تخدم الا كنتي انت قاد وعندك ما يتقال وراسك عامر و profil مزيان، غادي تخدم، غادي تخدم. علاش انت واثق من راسك باش تقول لي غادي تخدم، غادي تخدم؟ حيت انا راه خدمت وما عنديش صاحب باباك وما عندي والو. اه مزيان. كيفاش؟ انا راه خدمت وخدمت من 10 د الليل ل6 الصباح، يعني كنت نخدم غير بالليل. وجيت من فاس ومن تاونات لفاس، من فاس لكازا، وخدمت وسهل الله. سي امين، جيتي من تاونات سيدي وخدمتي. قريت في فاس. قريت في فاس وجيتي وخدمتي. واحد اخر اللي كيتفرج فينا دابا يقول لك هذاك الوقت وهذاك الوقت وهذا وقت. ولكن راه خصك تعرف واحد l'histoire. هو انا ملي كنت في la promotion ديالي انا ما كان عندي حتى شي حلم. انت بعدا مجتهد ولا كسول؟ انا moyen، ما موجد. انا كنت انا الاول في الكسالى. الاول زوين هذه، الاول في الكسالى. الاول في الكسالى. مزيان اسيدي، وخدمتي. انا يمكن انا كان عندي l'objectif هو نجي للدار البيضاء نخدم. ما كانش عندي l'objectif نكمل القراية في فرنسا ولا نمشي شي بلاصة ولا. كان الحلم ديالك انك تجي للدار البيضاء. نجي للدار البيضاء. وعلاش بالضبط الدار البيضاء، ماشي الرباط، ماشي؟ لان مدينة كانت تعجبني من ديما. علاش كتعجبك كازا؟ هكاك، انا من صغري تنجي لكازا، تتعجبني كازا. وانت دابا تقد تقول لي خوي كازا، c'est très difficile باش نخوي كازا، وما تنفكرش نخوي كازا. OK، شنو خصنا هذا البودكاست خصنا نقلو نديو لمراكش ولا شي مدينة اخرى. نديوه لمراكش ونديوه لفاس. طنجه. سجلوه في دارنا ديالنا ديال الوالد فاس. دير الاشهار ديال باباك ولا؟ لا، بابا انسان متقاعد. بغيت دير الاشهار ديال داركم بغيت. لا لا، دارنا عادية جدا. مرحبا مرحبا، والله الا انا مزيان le changement تا هو باش نبدلوا شوية البيرو. ما كاين مشكل، نمشيو. نمشيو لمراكش ان شاء الله، الخرجه الاولى ديال البودكاست غتكون. نتلاقاو مع الجمهور ديالنا في مراكش. نتلاقاو مع الناس ديالنا في مراكش، لان بزاف الناس من مراكش كيطلبوا ان اكثرية كاين طلبات كيجيوني انا كيقول لي علاش كدير بزاف les événements. طيب، اليوم راه عندي واحد l'événement في l'ENSEM، l'école des ingénieurs، هنا في كازا حدا الطريق الجديده، عندي مع 6 من ورا البودكاست عندي. ان شاء الله. والبارح كنت في محاضرة في سطات. البارح انت راك عارف، في بالك هضرت معاك انت، انا والسي وديع دادا والبروفيسور هشام البيض، كان واحد الاستقبال حافل من طرف الاطر المسيرة للجامعه، على راسهم le président سي عبد اللطيف. ال président دار واحد الاستقبال مزيان، وتا الاطر، ال président، le doyen. واحد المعلومة عرفتها البارح، ان الجامعة ديال الحسن الاول بالسطات فيها 50,000 طالب وباحث في سلك الدكتوراه، 50,000. جامعه كبيره. آه، جامعة كبيرة بزاف، 50,000 عدد كبير جدا. أنا استغربت، أنا كنت معول غيقول لي واحد 8000، 10,000. 50,000. 50,000، 50,000. تبارك الله. مدينة صغيرة هذه. مدينة صغيره. مدينة صغيرة، 50,000، تبارك الله، كاين العدد ديال الطلبة، وهاد 50,000 خصها تكون متميزة. سيدي أمين، باش نختموا هذا البودكاست اللي كان mini podcast صغيور زوين، بغيت هذاك الشاب ولا الشابة يخرج ليا بما يفيد، ثلاثة د المعلومات ولا أربعة ولا جوج، باش يخرج هذا الشاب باش يمشي لسوق العمل ويلقى فرصة. باش يعني الشاب يمشي لسوق العمل، خصو يخدم على راسو، خدم على راسك. بمعنى؟ دير تكوين، قرا اللغات، تعلم مهارات جديده. هذه الاولى، يلا الثانيه. وحيد منك الانا، وحيد من راسك بانك تتفهم كل شيء، ودير profil bas واستافد، وكون عندك le sens d'écoute et d'analyse. ما تلبسش العشرة على ذاك ال recruteur. لا، ما تلبسش العشرة على le recruteur. le recruteur ديما تعلم منه، اللي سبقك بليلة سبقك بحيله. سبقك بحيله. ثالث الاشياء. ثالث الاشياء، تعلم كيفاش تبيع راسك. واو، هذه المهارة خطيرة جدا، لك انت كتبيع راسك الا كنت غتبيع لكل شيء. الا كنتي تتعرف تبيع راسك وعندك des techniques باش تبيع راسك، وداك ال CV ديالك شوف شنو هما les axes الكبار، المحاور الكبيرة اللي انت مجتهد فيها، وهضر عليهم بطريقة اللي غادي تكون مرنه ومفصله مزيان، وحاول ديما داك ال recruteur اللي مقابل معاك تدوز له des messages indirects. par exemple غيقول لك دوي على هاد stage، قول له هاد stage دوزتو avec une équipe وكان عندنا واحد ال chef d'équipe. donc ها انت فسرتي له بانك انت عندك un esprit d'équipe، تيمكن لك t'intégrer une équipe. هادو حوايج اللي غادي يعاونوك باش تزيد القدام، والتوفيق من عند الله. للجميع. الكلام معك شيق ومعلومات جميلة جدا. ان شاء الله غنكملوا في هذا الموضوع في الحلقة القادمه. كنتظر الاقتراحات ديالكم، كنتظر ال share ديالكم، ال like ديالكم، ومرحبا بكم. ميرسي سيدي امين.